السلام عليكم ورحمة الله، متابعينا الكرام على قناتكم معلومة ريفيو. النهاردة بنتابع معاكم مشروع مترو اسكندرية. احنا النهاردة في منطقة ابو قير. معانا طبعا صورنا قبل كده تركيب اول كاميرا على المسار. امبارح كان تركيب تاني كاميرا. النهاردة الصبح معاكم اهو بنصور تركيب تاني كاميرا اهي خلاص ركبت اهي، وتم دمجها مع الكاميرا التانية زي ما احنا شايفين كده. هنشوف في الفيديو دلوقتي ان تم دمجها مع الكاميرا التانية. تمام اهو زي ما احنا شايفين. احنا طبعا في فيديو سابق هتلاقوه عندكم على القناة بإذن الله. تركيب اول كاميرا ده كمان طلع ان هم نركبوا 3 كاميرات كمان، مش كاميرا واحده، يعني ان الكاميرات بتبقى واصله ما بين الاعمده. دول كده 3 كاميرات. تمام زي ما احنا شايفين اهو، يعني كده على المسار بقى 4 كاميرات. بسم الله ما شاء الله، الشغل شغال بسرعة كويسة. يعني بيجهزوا كمان الأعمدة اللي بعد كده، بيجهزوا طبعا الأعمدة اهو زي ما احنا شايفين. السقالات اللي احنا شايفينها الناس شغالة اهي، ناس بصراحة بتشتغل صبح وليل. طبعا هيبقى فيه صبة تانية فوق، وبعد كده هيتم وضع القضبان بتاعة المترو. تمام زي ما احنا شايفين اهو، زي ما احنا شايفين اهو قدامنا الناس شغالة بيركبوا الحاجات اللي على الأعمدة اللي هتوصل بالكاميرات. طبعا زي ما احنا شايفين اهو ما بين كل عمودين بيتعمل الكاميرا الرابطة دي اهو زي ما احنا شايفين قدامنا. الكاميرا كله بيتوصل ببعضه وبيتحط على سطح العمود من فوق. بعد كده هيتم صب الخرسانة دي، وهيتم عمل القضيب بتاع المترو، وهيبقى فيه سور زي بتاع القاهرة كده. تمام زي ما احنا شايفين كده. بسم الله ما شاء الله اهو ابتدينا نشوف حاجة على الطبيعة. خلاص بيتم تجهيز بقية الأعمدة عشان تستقبل الكاميرا بعد كده. ان شاء الله قريب جدا توصل الأعمدة دي بعد ابو قير ان شاء الله، توصل توصن وتوصل الاصلاح وتوصل المنتزه وتوصل للمنظره والعصافره وعلى طول المسار باذن الله. شايفين الدعامات والربط ما بين الكاميرا والتانيه. ابتدينا نشوف المسار قدامنا، ده كده المسار قدامنا اهو. زي ما احنا شايفين. زي ما احنا شايفين دول كده 4 كاميرات تتوالى بعد كده او تتواصل بعد كده تركيب الكاميرات. بالنسبه للناس اللي كانت بتسال عن محطه ابو قير، محطه ابو قير لغايه دلوقتي لسه ما اتحددتش، لان طبعا احتمال ان المترو يمتد لغايه ابو قير الجديده جوه عشان تبقى محطه تبادليه
مع القطر السريع اللي هيعملوه من بورسعيد، من ابو قير لبورسعيد. يعني جوه محطة ابو قير، يعني محطة ابو قير نفسها اللي هي الأساسية القديمة، كان المفروض إن هي مكانها هنا. ده كان مكانها بعد بعد الكاميرا اللي احنا شايفينها دي، كان المفروض المحطة القديمة بتاعت أبو قير. لغاية دلوقتي لسه ما تحددش هل هتتعمل في نفس المكان ولا لأ، لأن في احتمالية إن يتم مد مترو أبو قير لغاية أبو قير الجديدة جوه، عشان تبقى محطة تبادلية مع القطر السريع اللي هيجي من بورسعيد. الشغل يعني صبح وليل، كل ما طول ما يعني وقت ما تعدي بتلاقي الناس شغالة ورديات على طول اليوم. تمام. القمر ده طبعا كله هيتم صبه عشان يتعمل عليه القضبان بتاعة المترو. ماشي كده. احنا معانا اهو ناس شغالة زي ما احنا شايفين. تجهيز القواعد، بيتم تجهيز القواعد زي ما احنا شايفين اهو على الأعمدة، عشان بعد كده تستقبل بعد كده الكاميرا. لنهاية الكاميرا اهي بيتم وضع كاميرا تانية. تمام. هيتم بعد كده وضع كاميرا تانية عشان تربط ما بين العمودين دول اهو. يتم عمل قواعد طبعا عشان يتم ربط العمودين ببعض عن طريق الكاميرا زي ما احنا شايفين كده. دي نهاية الكاميرا. من هنا بتيجي كاميرا تانية تلحم فيها، تمسك العمود ده بالعمود ده. مجهود بصراحة رائع، مجهود بأيادي مصرية، شركة اوراسكوم. كده هيبقى المسار بتاع كده. احنا نازلين جايين من ابو قير رايحين على ناحية توسون، محطة توسون. طبعا زي ما احنا عارفين ان محطة توسون اترحلت وبقت قدام المستشفى بتاعة التأمين الصحي. اللي قدامنا دي مساكن الضباط في توسون. تمام. ده المسار اهو زي ما احنا شايفين، مكملين معاكم لغاية دلوقتي. زي ما قلنا لم يتم تحديد مكان محطة ابو قير. احنا ماشيين معاكم اهو على المسار ده. معانا من بعد محطة ابو قير القديمة، احنا ماشيين على السكة اهو. دي الأعمدة. ده طبعا تصوير من زاوية تانية خالص. ده كده من قبل السكة من ناحية مساكن توسون. تمام. دي يعني تصوير من زاوية تانية هتبين برضو ايه الشغل اكتر. زي ما احنا شايفين كده. دي الكاميرا اهو زي ما احنا شايفين. ده بيبقى رابط العمود بالعمود التاني. استكمال طبعا بقية الكاميرات، في انتظار بقى تركيب بقية الكاميرات بإذن الله. وهنبقى معاكم في فيديوهات تانية بنغطي معاكم تركيب الكاميرات على المسار.
نتمنى ان احنا يعني بنقدم لكم كل جديد. احنا بنبذل اقصى جهدنا ان احنا نقدم لكم محتوى جيد ونغطي لكم حاجات كتير احنا بنعملها، فيديوهات اكتر واماكن اكتر بنروحها معاكم، سواء مشاريع او اماكن سياحية او ريفيوهات عن حاجات. تمام. نتمنى بس دعمكم، اللايك والشير، وبدعمكم احنا طبعا بنستمر. يعني ما تبخلوش علينا باللايك والشير، نقدم لكم كل جديد. لو عايزين نغطي لكم اي حاجه برضو ممكن تقولوا لنا في الكومنتات. نتمنى لكم باذن الله يوم سعيد، ونشوفكم ان شاء الله في فيديوهات تانية قريب، فيديوهات جديده، اماكن جديده. هنستكمل معاكم طبعا اي جديد هيحصل على مستوى مترو اسكندريه، احنا معاكم بنغطيه باذن الله. نتمنى لكم يوم سعيد، والسلام عليكم ورحمه الله.